عذرا شباب على صار شو اسمه قطع الفيديو عن النص. ان شاء الله نكمل لكم على الجزء الثاني. تابع الفيديو. ان شاء الله تنال اعجابكم. شباب، سلسلة شهر محرم الحرام، استشهاد الامام الحسين عليه السلام. كل واحد يكتب بالتعليقات لبيك يا حسين. سلسلة اليوم عندنا موقف، لازم تشوفون هذا الموقف. هذا الموقف كله يا شباب، هذا الموقف كله. خلونا لايك واشتراك واشتركوا بالقناة وتعليقات. هذا الموقف لازم تشوفون، يعني شيء بسيط نخدم به شباب. يعني نفس ما تشوفون هذا الموقف قدامكم، ما شاء الله تبارك الرحمن. ناخذ لكم زاوية منه، نوعدكم النشرات. ان شاء الله اليوم راح نخدم خدمة يا حسينية، خدمة حسينية شباب ان شاء الله. لا والله، بسم الله. هذا شباب، بس ان شاء الله تاخذون لا تشتاق على تعب، يعني تعب مو طبيعي والله. شباب، نجيكم بوقت الخدمة، بس قبل لا ننهي لكم اراويكم شيء حلو. إن راح انتباهي، شوف هاي صورة الإمام علي، شوفوا ما شاء الله تبارك الله. ان شاء الله شباب خليكم على الخدمة الحسينية، ابدا لا تعوفوها والله، خليكم على الخدمة الحسينية وذكروا بالتعليقات لبيك يا حسين. ان شاء الله شباب مسيرنا مسيركم ان شاء الله الحسين. ان شاء الله شباب نسوي لكم خدمة على اليوتيوب ان شاء الله. نقدر ناكل كل شيء دجاج. شو اسمه، تابعوا الجزء الثالث مال الدجاج، تابعوا الجزء الثالث ان شاء الله شباب. هسه هذا تقريبا ب3:03، الساعة 5:00 طالعين نيوزي ونراويكم اجواء محرم العصرية. تابعوا الفيديو. فاي شباب، بسم الله، انتظروا الجزء الثالث شباب، جاي اشتغل عليه. بسم الله تبارك الرحمن، ما شاء الله. شوفوهن، يعني كانت ديج صغيرون كتاكيت نفس هذني قدامكم واضح، جاي تشوفون نفس هذني، يعني ما شاء الله. شوف جاي، شوفوا كان شلون كبر ما شاء الله. شوفوا هذا كان هيك، هذا كان نفس هذا، شوفوا هسه شلون كبر، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن. شوفوا ما شاء الله تبارك الرحمن. يعني ان شاء الله شباب الصحة يعني كلش جيدة، كلش جيدة. بهذا لا لا، نفس ما تشوفون شباب، هاي حارة حرق وهاي حارة. قلت لكم من جانا محرم اشتغل على محرم، لو اشتغل على هذني مثلا ارتبهن. انتظر الجزء الثالث مثلا، جاي اكبر بالمحمية. هسه جاي تشوفون جاي اكبر بالمحمية، فما ادري اسوي المحمية واعرف محرم، لا ما يصير اعرف محرم. شلون تقولون يوسف تعرف محرم عن الدجاج؟ فانا بالحالتين جاي اشتغل اثنين، جاي اتعب اخدم من الصبح لليل، اتعب ارجع اسبح اكمل، ما اقدر اروح انام، اقعد ثاني الصبح ما اروح اخدم، يعني ما اقدر، يعني شلون يجيني تعب ما اقدر. بس انتظروني على هالتعب، بس اريد على هالتعب اشتراك، ماشي، بس اشتركوا وخلوا لي لايك وتعليق حلو. وبسم الله ما شاء الله، نفس ما تشوفون قدامكم، نفس ما تشوفون قدامكم هاي الدجاجة، يعني ما شاء الله تبارك الرحمن، صحة بلا ما شاء الله، يعني صحة جيدة ما شاء الله، يعني ما شاء الله صحة كلش جيدة. يعني والله ابقى بس اتصورن حتى يصير طويل، يعني شوفوا تقدرون تقدمون الفيديو يعني شوية. ما شاء الله، شوف ما شاء الله. ما شاء الله. هسه شنو شباب؟ شباب عندنا هذا تبن، نفس ما تشوفون دقيقة، عندنا هذا تبن راح نبدله، نخليه هنا، راح نخليها كله نشيله نرتبه، نخليهم شي جديد. شوية صار يعني بابا هذا ما يقعد، هذا غير ما يقعد هذا. فنفس بابا ما يقعد بابا، هذا ديك حارش بيه. اي شباب، فدرتبها لهن المحمية واسوي شي حلو، بس هو شوية صار بي وسخ، راح شوية نرتبه لهن ونخليها جديد. تابع الفيديو. راح شو نسوي شباب؟ راح نخلي هنا.